الصلاة على سيدنا محمد. اشوفك الصيدلية الكاملة خلودي. هسه اشوفك هذا الصيدلية كاملة. هذا لابو المفاصل، خطاك برقبتي من تشتري علاج مليونين. اي هذا الفضل عندي. محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لحم مال حوار اليوم على العالم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تعال تعال مصورنا هذا. الصلاة على سيدنا محمد. مو حيران، هذا لحم حوار على الحليب، مو لحم مال جمل، مو حيران ذني غزلان. الصلاة على سيدنا محمد. كله لحم رقم واحد. هذا اللي يريده علاج خاصة لابو المفاصل. خطاك برقبتي صيدلية كاملة. هذا الصيدلية الكاملة. هذا خلودي صيدلية كاملة. تعال شوفك اياه. تعال شوفك الصيدلية الكاملة خلودي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اشوفك الصيدلية الكاملة خلودي. هسه اشوفك هذا الصيدلية كاملة. هذا لابو المفاصل، خطاك برقبتي من تشتري علاج مليونين. اي هذا الفضل عندي. اي هذا غير شيء رقم واحد. هذا على العالم. هذا واحد عراق. هذا من يقول لك صيدلية كاملة، صيدلية كاملة. الصلاة على سيدنا محمد. تعال مصورنا العزيز، تعال. تعال مصورنا العزيز، شوفوا الكارثة. هذا صيدلية كاملة. شوف اخوي مصورنا العزيز، هذا صيدلية كاملة. منين هذا؟ هذا بس من جزاره واحد نينوى. هذا بس من العنوان جزارة واحد مالنا نينوى. موصل قضاء البعاج، ورقم الهاتف 0751 51 5 مكرر 1 80، والتوصيل مجاني داخل مدينة الموصل. تعال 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 مصورنا العزيز، تعال تعال. تعال شوف. هذا السلام كله number 1. شوفوا شوفوا، تعال مصورنا العزيز، شوف شوف، انا اقول لك لوز. هذا واحد نينوى، هذا صيدلية كاملة. منين؟ من جزاره واحد نينوى.